أمسية سعيدة أعزائي الحضور، أسعدتم مساء بحفل الزفاف الأخ العزيز زياد الحديدي، تسر فرقة الفنان ستار الهيبي والفنان أحمد الذهبي والفنان فؤاد الرعدي. ينتهي لكم هذا الحفل الساهرا وبصحبة عازف الأورجان عزوز الغريب، أشرف على هندسة الصوت هناد العبيدي. عزيزي المستمع الكريم، اطلب كل ما هو جديد من مكتب وتسجيلات الوسام الكائن وادي حجر الشارع العام بإدارة حمود البدراني وإسهام البدراني. وشكرا لصاحب الدعوة حمداوي الغالي. أحلى وجه تحية لعيون حسين البياتي، أحلى وجه تحية لعيون فراس شيتا وضيوفه، وأحلى وجه تحية لعيون كل الشباب الحاضرين بدون استثناء، حياهم الله. والله حي أبو العريس، عمام العريس، خوال العريس بدون استثناء، حياهم الله. إليكم إليكم فرقتي وكان ارتحالي، إليكم فرقتي وكان ارتحالي، فلا أشكي سوى غير الله. حالي حالي يا حالي يا حالي حالي، إليكم فرقتي براس خويا وكان ارتحالي، فلا أشكو سوى غير الله حالي. من هيصون حدامها ومن حماها الأرض قل لي يا صاحي، حمداوي اخوي الارض قل لي يا صاحب، من حماها من حماها يا عم الماما ما ما تعرف رجلها. ما تعرف رجلها انا من حماها من حماها من حماها، تقول لي شلون حل هاي القضية. يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، فراس خويا السواد عاباني يا زماني يا ايه. هلا حي حمداوي، حزي والحزن. يبض عنهم شال قرب ديار ما رد، يبض عنهم يابا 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 يابا. الله حي فراس شيتا، ألف مبروك ألف مبروك ألف مبروك. يعني الخوان من الكبير للصغير، من الكبير للصغير، من الكبير للصغير، من الكبير للصغير. يعني ابو عيسى، ابو عيسى الحضور، الحضور يعني حمداوي. لابو حسام عدنان. الحضور الحضور الخوال الخوال شلع قلع حياك الله. الله حي الحديدين القواص مع الراس. يا بضعنوم قول يا بضعنهم شال قرب الديار مراد، يا بضعنهم شال. والابن عقيل خيعات ضعنهم شال على الخابور، وبعيا وادي حبك والحمد وعان حبك بقد لمح البصر، وبعيا دي في راسي يا بان الحق الضعان. تحية خاصة للحديدين الحديدين، يعني ابو العريس ابو العريس ابو العريس ابو عيسى الخوالي، خوال حمودي خوال حمداوي، وللصبح حياهم الله. تحية خاصة للفرقة الموسيقية، الفرقة الموسيقية العين حمداوي، العين سعد، سعد غانم، ريان غانم، مروان غانم، راكان غانم، العين ابو فهد ابو فهد، العين ابو فهد، العين ابو عيسى، الخوال الخوال والعمام، وشكرا حياك الله. يا بضعان يا بضعان يا بضعان، انا فراسيت يا خيان لحقت الضعان، يا يابا يا يابا يا يابا. ولما يلعن هذا انا لحقت الضعن والنضعان، بعيد وعضت الشواد بالنياب، واليداد ما رجعوها ظلت حزينة الدار يا اهل الدار. تحية خاصة من خوال العريس عبد الرزاق النعمو، علي النعمو، يعني خوال العريس، كل الحاضرين حياهم الله. خوال العريس جميع الحضور حياك الله. من خوال العريس الحديدين العمام العريس عراس. طيب يلا حي فراس. صار الله حي الفنان ستار الهيفي وحين الفنان فؤاد الرعدي حياهم الله. ايه يلا حي ابن عقيل، حي فؤاد الرعدي. يا ابو عيني يا ابو عيني يا ابو عيني، والعيني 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 والريت بالعمى عيني. احلى وجه التحية من غسان الحديدي، كل الحضور الف تحية للعريس وابو العريس عمام العريس، يعني اهالي حي صدام، كل الحضور كل الحاضرين لابو العريس عمام العريس، يعني ابويا الغالي ابويا الغالي لابو فهد، بس ابو فهد بس ابو فهد، كل الحضور حياك الله. واليداد عاد ما راجعه ظلت حزين الدايا يا وار اهل الدار، هذا طرفوها والعين يا والعين يا والعين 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 طرفوها. هو المي العين يا حمداوي يا يابا، واللي زاد عيني يبو عيسى عاد عن اطرفها من جال والمجفين يا ويلي ابو عيسى خي عيني والعين يا عين اطرفها. صار يا ابو عمام المطعمون من لحمهم، هذا العود فراسيته خاص. يا ابو عمامي يا ابو عمامي يا ابو عمامي والعمامي يقول فراس على ابو عمامي. واللي يا يم عمام المطعمان من لحمهم، من لحمهم عبن. واللي يا يم عبن غريب الدار ماني من لحمهم. والحمداوي انا اللي اريد افرس هدايا من لحمهم واسوي لي عمام من الجنياب. نرى البعد حراق والحب حراق، على فراق تجسم راني صديري ضاق. فراس بقلبي تدري شايل الاشواق، لان حبه تعبني بحبه مرضان. لحق علي واسمع شكوايا يا فلان، وما القلب كله منك يا ابن فلان. الله يحيي فراسيته غالي غالي. احلى تحيه لعيون الحديدين البقاره شلع قلع جماعه الفواكه. احلى حمودي الذهبي مشكور، حمودي الذهبي والله حي فراسيته غالي غالي، حياك الله حيوه. يلا عدب شي حمداوي اخوي، يلا يلا يلا. انت الوحيد اللي اسمك هز عروقي، هذا الحجن وجه الكل واحد لوقي. طيب القلب ما عيش ازمر من دوني، هذا الحجن وجه الكل واحد دوني. فالقلب يسمر كان يريدوني، فالقلب كانوا خلي يريدوني. اسع بعدي يعرفوني وركروا طيبي، على مقدامك هاي بلا قلبي. فانا الكبر من ضيمك واكثر شيبي. محلاتك يا ابن عقيل من تصعد بالأفامة، محلاتك يا ابن عقيل من تصعد بالأفامة. اوه تمشي سرعة بالأوفر البكريش النعامة، يمشي سرعة وأوفر زي الفريش النعامة. محلاته محلاته محلاتك يا ابن عقيل بالنمرود الانجيل. هلا بثوب النومي، هلا بثوب النومي، ثوبك يا حلوة يخيل. ليه ليه هلا بثوب النومي، ثوبك يا ولي يخيل. هكذا فيصل الله حيه. يعجبنا الحكم قابل 100% نقابل، ما يقدر على. اوباما. الما يقدر يا ستار خلي يولي ويدعبل. يعجبنا الحكي مقابل 100% نقابل. ابن عقيل ما يقدر على اوباما خلي يولي ويدعبل. هيثم الحي هيثم. وعليك شايف حالك تحكي معايا معلق، واللي يعجبنا الحاكم قابل وجه بوجه طق بطق. واللي يعجبنا الحاكم قابل وجه بوجه طق بطق. احنا ميزان الدنيا انعدل واكلوا لا حق، والميزان الدنيا ستة انعدل لو صار الحق. اللي يحكي بقوفانا مضغوط ابد ما يلحق. هيا الراوس حيل ابوي حيل. ايوه يلا حي حسين بياتي غالي وغالي. حي حسين كاك حسين والحسين. اها ايوه. يا ريش النعامة ستار الهيبي صاعد بالأوباما. يا عيون ستار الهيبي من الحمداوي، ستار الهيبي ابن عقيل ضرب البواري. حي فراسيته. ايوه سابي نزلفك يا ريش النعامة ابن عقيل شفته صاعد اوباما. طرف النمرود يردج درج الحمامة، طرف النمرود يدرج درج الحمامة، ابن عقيل يبذل المال وذمام. وهذا الحكي توصلون العبد الرحمن، هذا الحكي توصلون العبد الرحمن، ابن عقيل مولع قلبه هتيان. تروح القلب عقب السمرة طيبة، تروح البدليل يا فؤاد، ولا جراحة ولا جراحة ولا جراحة جراحة. تروح القلب قلت يا ولا جرحة طيبة، هذا الحكي توجهه لستار الهيبة. ابن عقيل مباشر هو كاشف، هو كاشف تخطيطي وألاعيبي، كشف كل تخطيطي وكل ألاعيبي، ابن العقيد معلم ماله وذمان، فؤاد الرعدي اني وانت اخوان، ارد الف عتابه ولا مر زعلان. السيارة عطلانة ستار مدري ايش بيها، والخل حسين يصلحها العشقر دواريها، خل حسين يصلحها. الاوباما واطلع بيها. حي ياسين التركي، العين العازب ياسين التركي. هلا حي ياسين، ياسين التركي من الفنان ستار الهيبي. لعيون ياسين التركي، حي سينو. هيا الاوباما عطلانه يا حسين، شوف ايش بيها. ابن عقيل تصلحها لستة وخلي يطلع بيها. الاوباما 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 عطلانه يا حسين، شوف ايش بيها. الله حي فراس. الاوباما عطلانه يا حسين، شوف ايش بيها. تصلحها الستر وخلي ايبك بيها. حي فراسيته. صلحها لابن عقيل خلي يفتح اوفر بيها. والعزيز ذا القلب يمدلل تسعر ناره، عوف الاوباما وروح اصعد جكساره. هذا ابن عقيل يقول. ستار العيب مدلل تسعر ناره، عفى الاوباما ويدور جكساره. فؤاد الرعد مدلل تلهب ناره، فؤاد الرعد مدلل تلهب ناره، حق بايسكل ما عنده ويتهدد.